وحقك. اكو بعض الناس انت اصلا ما ماذي وانت تمشي بدربك، لكن لانك انسان مثلا محترم، او لانك انسان طيب، او لانك انسان الله عز وجل مكفيك، اكو بعض الناس يشتموك قربة الى الله. نبالي شوي زين. يعني فرد مجتمعات عندنا، اعوذ بالله، مريضه. مجتمعات احنا بامس الحاجة الى الاخلاق. وحقك اكو بعض الناس ما يعرف من الدين الا اشوفه متمسك وقت الصلاه، متمسك تمام، يصلي ويصوم، لكن اقعد يمه، اذا قعدت يمه تلقاه هذا الرجل ما يسلم منه احد. من ناحيه اكو بعض الناس تلقاه يحمل بصدره شحناء وبغضاء وحسد. ارجوك، شو هو الدين؟ شنو شكليات؟ يعني انا اتوضا واصلي؟ لا، وحقك الاخلاق الها قيمه. نبه لي.